السلام عليكم اخواني اخواتي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي نحاول نكمل فيه لا سويت تاع لي كونفرتيسور ستاتيك. قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين، نتمنى تبارطاجيو مع صحابكم، ونتمنى تخليو لي كومونتير و لي choses dont vous aurez besoin afin que je puisse les développer معكم في لي فيديو اللي غادي نبروغرامي par la suite. غادي نبدا ان شاء الله على بركه الله. اول حاجه بغيت نقول في هذا لا فيديو علاش كنخدم دابا لي كونفرتيسور. لي كونفرتيسور ستاتيك حيت نورمالمون هاد لو تيم كامل داخل في لي فارياتور دو فيتيس، ولكن علاش كنبدا دابا بلي كونفرتيسور ستاتيك؟ نورمالمون ملي كنبغي نفاريي لا فيتيس دا موتور عندي جوج الحوايج، يا اما يكون عندي ان موتور ا كورون، un moteur par exemple un moteur à courant continu او يكون عندي ان موتور ا كورون التيرناتيف. جوج الحوايج، جوج لي تيب تاع لي موتور اللي عندنا. لا تقدر تكون عندي انا اون alimentation continue او لا اون alimentation ولا اون سورس التيرناتيف. وحده في الجوج. يقدر تكون عندي اون سورس كونتينيو بغيت نخدم à la fin un moteur à courant continu او لا un moteur à courant alternatif. Ce qui fait الا كان عندي غادي نخدم بان موتور ا كورون كونتينيو خاصني نعرف اش من تيب غادي نخدم. هنا كيبان لو تيب تيبان عندي لا سورس الترنا كونتينيو والموتور كونتينيو، ما كاينش بروبليم. اما الا كان عندي كونتينيو وانا عندي الموتور تاعي ولا لا سورسي تاعي خاصها تكون من ماشين ا كورون الترناتيف، لا كيبان عندي خاصني نخدم بلي convertisseur statique. Idem pour les sources à courant alternatif. يقدر يكون عندي courant alternatif وباغا نخدم moteur à courant alternatif. هنا ما تيكونش فرق. اما ملي كيكون عندي courant alternatif وباغا نخدم une sortie en continu، là خاصني tout d'abord نخدم بان convertisseur. هادشي هذا هو لوبجيكتيف علاش انا تندير دي فيديو تو دابور، حيت كاين دي كومونتير، كاين الناس اللي سولوني. لا مين تكون عندي اون سورس مختلفه على لا ناتور اللي باغا نخدم انا في لا فان تاع ليكزارسيس ولا تاع لو سوجي اللي عندي، كيخصني ندير ان كونفرتيسور ستاتيك. لو بروميير بيت تاع لي فيديو كو جو لونس سي دو ميتريزي لي كونفرتيسور. انا في لا فيديو الاول هضرت على 4 تيب دو كونفرتيسور اللي عندنا، واللي غنحاول نشوف معكم au fur et à mesure des vidéos que je lance. نتمنى دابا تكون هاد لوبجيكتيف تاع لي كونفرتيسور تكون بانت لكم، وغادي نكمل في لو بروميير كونفرتيسور اللي كنا شفنا انصامبل، سي لو ريدريسمون اللي هو كنحول من الكورون التيرناتيف بيان سور الكورون كونتينيو. كنا وصلنا في اخر بارتي، سي با في اخر بارتي مي كنا وصلنا في الغودريسمون كوموندي. بالنسبه للغودريسمون كوموندي كنا شفنا غودريسمون simple alternance. Redressement commandé simple alternance. وشفنا فيه جوج الحوايج، شفنا فيه avec une charge R ou avec une charge indictive. Cette fois-ci je vais faire redressement commandé double alternance. مين كنحتاج une double alternance là je dois avoir deux thyristors او لا نحتاج 4 لي تيريستور كيف ما شفنا قبل. انا غادي ندير اون شارج ريزيستيف، وغادي ندير لو مونتاج افيك دو تيريستور. فوالا هذا تيريستور الاول وهذا تيريستور الثاني، ولا عندي لا طونسيون اي 1 ولا عندي لا طونسيون اي 2. هنا اي 1 وهنايا اي 2 ou bien sûr هنا le courant I. هاد la tension اللي كنحاول انا نمثل اللي هي la tension V. عندي I1 ou I2 ce sont deux tensions alternatives. I1 كتساوي I max sinus اوميغا T، و I2 حتى هي غتساوي I max sinus
سينوس اوميغا تي، غير غادي نحاول ندير اي 1 كتساوي موان اي 2 كتساوي موان اي 1 دو تي. فوالا، يعني لا طونسيون اي 1 اوبوزي تاع لا طونسيون اي 2 و لانفيرس. دونك لا اول حاجه غندير هي غنحط الواد مايل تاعي، الواد مايل. دونك لا شنو غادي يكون عندي؟ غتكون عندي الفوق اي 1. حطوا الواد مايل اللي بغى يبدا بهاد لا ميثود، اللي بغى يدير هاد لا ميثود اللي كندير يديرها. سينو الا كنتو بغيتو فيزياليزي ديريكتومون vous pouvez la faire. دونك اي 1 عندي لا طونسيون موان في تي اش 1. فوالا، موان في تي اش 1 موان في ايغال 0. وندير لا ميم شوز بالنسبه لا بارتي الثانيه اي 2. فوالا اي 2. دونك لو كورون داخل لا طونسيون كوم سا موان في تي اش 2 موان في égale à 0. ou bien sûr بالنسبة لا طونسيون V غادي ندير RI égale à RI. فوالا، دونك غنجي في هاد لا بارتي الثانية، في هاد لا كوت هادي غادي نحاول نرسم لي طونسيون اللي عندي. دونك اي غنحاول نرسم غير لا طونسيون اي. دونك جو في فير هنايا كيف قلنا اي 1 سي لوبوزي تاع اي 2. غنحاول ندير هنايا بي وهنايا 2 بي. دونك لا سي اون طونسيون سينوسويدال. فوالا، دونك 2 بي هادي هي اي 1 وغندير لوبوزي تاعها اللي غيكون هو اي 2. دونك فحالها مي اوبوزي ليها حيت عندي لو سين نيجاتيف. دونك فوالا، دونك هادي هي اي 2. دونك هنا من تكون لا طونسيون بوزيتيف، دونك من كتكون لا طونسيون بوزيتيف كنقدر نعطي لامبيسيون للتيريستور. دونك فيما تكون لا طونسيون بوزيتيف كنقدر نعطي لامبيسيون. دونك جو في سيبوزي ان في هاد زيتا كنعطي لامبيسيون لا ميم شوز هنايا نفس لونغ اللي غنعطي فيها لامبيسيون. دونك هنايا بي بلس تيتا. دونك بويسكو اي 2 حتى هي غتكون في هاد الالتيرنونس من بي في هاد الانترفال من بي ل 2 بي غتكون بوزيتيف. ودونك هنايا من 0 حتى البي عندي لا طونسيون اي 1. دونك لا عقلتو كنت درت في واحد لا فيديو في الغروبمون تاع لي ديود، كنت هضرت على لي ديود ملي كيكونوا راسامبلي من جهه الكاثود ولا من جهه لانود. لا ميم شوز بالنسبه لي تيريستور. دونك هنا عندي من جهه الكاثود، دونك لا طونسيون ولا تيريستور اللي غيدوز اللي غتكون حداه لا طونسيون بوزيتيف، ولكن ما غيدوز حتى نعطي لامبيسيون. دونك سيتادير من 0 حتى البي عندي اي 1 بوزيتيف و اي 2 نيجاتيف. دونك تي اش 1 هو اللي غيخدم، ولكن حتى نعطي لامبيسيون لا ميم شوز من بي حتى ل 2 بي عندي اللي غيخدم هو تيريستور اللي حدا لا طونسيون بوزيتيف. دونك هو هذا تي اش 2، ولكن حتى نعطي لامبيسيون. دونك فوالا، دونك غادي نبدا. دونك غادي نخلي الانترفال كيف ما وريتكم قبل من 0 حتى من 0 حتى لتيتا نخليه هو الاخر حتى تنفهم لو كومبورتمون تاع لو مونتاج اللي عندي. عاد نرجع للاناليز تاعها. دونك غندير ديريكتومون من تيتا حتى البي. دونك من تيتا حتى البي عندنا اي 1 كبر من اي 2 وعندي اي غاشيت 1 مختلفه على 0 حيت غنكون عطيت لامبيسيون. فوالا، دونك غنكون عطيت لامبيسيون. دونك سيتادير تي اش 1 amorcé. Voilà, TH1 amorcé. Donc TH1 amorcé, c'est-à-dire qu'il se comporte comme une diode. Donc VTH1 égale à 0. وغادي نرمبلاسي في لا فورميل الفوقانيه. دونك غادي تعطيني I1 égale à V. فوالا، وغنرمبلاسي في لا طونسيون في هذه باش نلقى VTH2. دونك VTH2 غادي تعطيني هي I2 moins V. Voilà, donc هي I2 moins I1 حيت V كتساوي I1. or شنو عندي I2 كتساوي moins I1. donc moins I1 هي I2. donc غتولي هي جوج مرات I2. فوالا، دونك هنايا هادو غنحاول نكادريهم هاد لي زانفورماسيون هادو. دونك شنو كيوقع ملي كنوصل لو بوين بي عندي لا شارج ريزيستيف. ملي كنوصل لو بوين بي عندي لا شارج ريزيستيف، سيتادير دونك غندير انا ما غاديش غندير او بوين بي. دونك عندي I1 égale I2 égale à 0. c'est-à-dire les deux thyristors I1 égale à I2 égale à 0, I
égale 0. علاش حيت la charge résistive ou la tension et le courant car I et I en phase وعلاش en phase حيت charge résistive voilà حيت la charge elle est résistive donc يعني V égale à 0 la tension V égale à 0 et les deux thyristors TH1 ou TH2 sont bloqués. شنو معنيت هاد الشيء sont bloqués؟ شنو معنيت هاد الشيء؟ معنيتو ان I1 ان VTH1 égale à U1 ou VTH2 égale à U2 فوالا دونك غيبقاو بلوكي حتى نعطي لامبولسيون في التيريستور الثاني دونك هنايا او بوين بي حتى بي بلس تيتا دونك غنزيد ايسي غندير من بي بلس تيتا حتى 2 بي دونك من بي بلس تيتا حتى 2 بي عندنا اي 2 نورمالمون اي 2 كبر من اي 1 فوالا دونك اي 2 غتكون كبر من اي 1 دونك اي 2 كبر من اي 1 و اي جي 2 مختلفه على الزيرو c'est-à-dire TH2 amorcé وفي هاد البلاصه هادي غندير VTH2 égale à 0 دونك غنعوض في لي دو فورميل اللي الفوق شنو غادي غنلقى ان U2 égale à V غنعوض في هاد لا فورميل هادي وغنعوض في الفوقانيه باش نلقى VTH1 غتخرج ليا دونك VTH1 من هاد لا فورميل هادي غتخرج ليا هي I1 moins V هي U1 moins U2 حيت في هنايا لقيناها هي I2 دونك I1 moins I1 دونك نورمالمون moins I2 الا درت moins I2 هي I1 دونك هي جوج مرات I1 فوالا دونك هادشي هادو هما لي زانفورماسيون اللي غادي نحتاج انا كندور عليهم دونك الا رجعت لدابا من 2 بي دابا غنرجع لا كورب تاعي من 2 بي حتى ل 2 بي بلس تيتا 2 بي بلس تيتا دونك هذه هي 2 بي دونك شنو غنلقى ان اي 1 ولات عاوتاني بوزيتيف ولكن في هذا لو بوين هذا بجوجهم كيتانولاو يعني حتى الكورون كيتانولا دونك لا طونسيون او نيفو تاع لا ريزيستانس حيت عندي في ايغال ار اي حتى هي كتانولا دونك حيت عندي غادي نلقى ان اي 1 ايغال اي 2 في هذا لو بوين دونك ايغال 0 غادي نلقى اي ايغال 0 حيت شارج ريزيستيف دونك داكشي اللي كيكون عندي من 2 بي حتى 2 بي بلس تيتا هو اللي عندي من 0 حتى ل بي لا ميم شوز حيت نفس لا فورم دونك سو كي في في ايغال 0 و اي 1 ايغال في تي اش 1 و اي 2 ايغال في تي اش 2 فوالا دونك نفس لي زاناليز دونك حتى حاجه ما كتبدل دونك غادي نحاول دابا نرسم هادشي اللي لقيت غادي نحاول نرسمو دونك غنرسم هنايا في هاد لا بارتي هادي دونك لا هادي هي لا كوب دونك هنا سي لا طونسيون في وهنا غندير لا لور بتيتا ولا بالفا ولا على حساب حيت انا كنخدم بتيتا في فيغ الفا المهم انا تيتا تتعني عندي لونغل دونك هنا زيرو هنا غندير هادي هي تيتا دونك هنا بي دونك غنديرها اون بوينتي عاوتاني ici عندي 2 بي دونك هنايا عندي اون بوينتي دونك هذه هي اي 1 و لوطر غندير اي 2 اي 1 و اي 2 راهم قد بيتيت انا ما كنرسمش مزيان اي 2 وهنايا غادي ندير بي بلس تيتا وهنايا غندير 2 بي بلس تيتا دونك لقينا من 0 حتى تيتا دونك غنرجع من 0 حتى تيتا شنو لقينا في ايغال 0 دونك في ايغال 0 هي في ايغال 0 من تيتا حتى بي لقينا في ايغال اي 1 دونك غنطلع كوم سا وغنرسم اي 1 داكوغ دونك من بي حتى بي بلس تيتا قلنا لا طونسيون لي دو طونسيون كيتانولاو في البوين بي
يعني لو كورون اللي داخل لا شارج كيولي زيرو وتيبقى لا طونسيون حيت في كتساوي ار اي تتبقى انولي حتى تنعطي لامورساج. دونك ها هي كتبقى انولي حتى تنعطي لامورساج اللي في بي بلس تيتا، يعني التيريستور الثاني عاد تتولي لا طونسيون ايغال دو بي. عاوتاني غادي نلقى زيرو وغادي نرجع لالو غتولي يو 1، عاوتاني زيرو لالو غادي تولي حتى تنعطي لامورساج لالو غتولي يو 2. دونك مره يو 1 مره يو 2. Voilà. Donc, on va aussi la tension, par exemple, VTH, VTH1. Donc, VTH1, filmatique on thyristor, VTH1. Donc, voilà. VTH1. Donc, filmatique on thyristor TH1 amorcé, qu'est-ce que la tension égale à 0. Donc, faites les points, اللي كان دابا انا غنزل اون بوينتي باش يبان لكم. دونك في هاد البلاصه هادي عندي TH1 amorcé. Donc, VTH1 égale à 0. Voilà. Donc, là, من تكون la tension 0, donc VTH1 ماشي amorcé. Donc, في هاد البلاصة هادي VTH1 n'est pas amorcé. شحال لقينا؟ VTH1 غادي نرجع les équations باش نشوف. Donc, من 0 حتى لثيتا لقينا VTH1 égale à I1. Donc, غنرجع ici غنرسم égale à I1. يعني هاد النص هذا اللي بقى égale à I1. Voilà. دونك من بي حتى بي بلس تيتا عندي في تي اش 1 بلوكي. دونك غنشوف من بي حتى بي بلس تيتا. دونك هاد البلاصه هادي عندي في تي اش 1 بلوكي. دونك في تي اش 1 شحال لقينا هي اي 1. دونك هي اي 1 اور ايسي اي 1 في هاد البلاصه هادي سي نيجاتيف. دونك غادي تولي كوم سا. دونك نازله تحت ولقيناها دونك لقينا ici égale à u. Donc هنا في هذا لو بوين هذا égale à u و ici VTH1 égale à u. Voilà. Donc في هذا لو بوين هذا لقيناها égale à u. Voilà. من ورا من عطينا p plus θ، يعني في الانترفال من p plus θ حتى ل 2 p شنو لقينا كاين VTH1 elle est bloquée. VTH1 elle est bloquée. Voilà. Donc là VTH1 لقيناها bloquée. VTH1 elle est bloquée mais la tension كتساوي جوج مرات U1. Donc voilà جوج مرات. Donc ها U1 ها جوج مرات U1. Donc هنا ما كانش خاصني. Voilà. Donc غتكون la tension comme ça. عاوتاني غتمشي جوج مرات من دونك في هذا لو بوين هذا. دونك لا depuis plus θ. دونك فوالا. دونك جو فيريفي جيست هاد لي انفورماسيون. دونك هنايا قلنا لي دو تيريستور. دونك في من كيكون امورسي سي زيرو. دونك ما كاينش مشكل. من بي حتى بي بلس θ لي دو سون بلوكي. Donc les deux sont bloqués. Le courant qui est annulé. Donc les deux sont bloqués. Donc là, mais les deux sont bloqués. Yani les deux sont bloqués. غادي تكون V égale à 0. Donc I1 égale à VT1. Donc ماشي مشكل. Donc من P plus θ. Donc غيكون غير VTH1 اللي bloqué. Donc VTH1 bloqué c'est-à-dire غنعوض في لا فورميل هنايا VTH1 بلوكي VTH2 اي امورسي. دونك غتمشي وغادي تبقى ليا VTH1 لا حولت هي جوج مرات U1. دونك لا لور هكا غادي تكون. دونك سي كوريكت. دونك سي كوم سا. دونك VTH1 ولا ميم شوز بالنسبه ل VTH2. دونك هنايا كتمشي 2 ابري كيوليو لي دو بلوكي. دونك لي دو بلوكي كتولي غير لا طونسيون I1. دونك I1. فوالا. Voilà, c'est comme ça l'allure. Donc il a بغيت نحسب la valeur moyenne تاع V. Donc la valeur moyenne تاع V غنحاول نحسبها. V moyen. Voilà, donc اش كيبان عندي ان لا بيريود. دونك كيبان عندي ان l'allure كتعاود من 0 حتى ل P. دونك من 0 حتى ل P تتعاود. دونك الانترفال عندي لا بيريود هي 1 sur P. l'intégrale من 0 حتى ل P. دونك V d θ.
دونك غادي تكون هي 1 سور بي، والانتغرال انا عندي غير من تيتا لبي. دونك غادي نانتيغري من تيتا لبي حيت لا بارتي الاولى زيرو. دونك غتولي هي يو ماكس سينوس تيتا دي تيتا. فوالا دونك هي 1 سور بي، هي 1 سور بي. دونك هي يو ماكس غنخرجها حيت كونستانت، وهنايا غتبقى ليا موان كوسينوس تيتا من تيتا تل بي. دونك فوالا دونك غتولي هي يو ماكس. غنعوض هي يو ماكس سور بي موان كوسينوس بي. دونك نعمل كوسينوس بي هي واحد، دونك هي واحد موان حيت كوسينوس بي هي ناقص واحد مع الموان هي زائد، وهنايا غتولي ناقص ناقص هي زائد كوسينوس تيتا. دونك لا سي لا فالور موين دو في. لا فالور موين دو في هي هادي. دونك سي كوم سا لا فورمول تاع لا فالور موين. دونك نتمنى تكون هاد لا فيديو شرحت لكم ان بتي بو لا طونسيون ولا لو ريدريسمون باردون، لو ريدريسمون دوبل التيرنونس. بيان سور هذا بان شارج ريزيستيف. غادي نحاول ندير غنحاول نبروغرامي في اون اوتر فيديو افيك اون شارج اندكتيف ونشوفوا الفرق اللي غيكون بيناتهم. السلام عليكم.